كم؟ في 2 خطوط والله 2 خطوط. مبروك. هذه الحالة. مبروك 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 يا عفيف، وهدية للمولود الجديد او الحمل الجديد. ولد ولا بنت؟ ولد. ولد مش حاطه شويه. قلبي شافك قبل عيوني، أعصابي ما عادوا حملوني، بدي ضمك بدي ضمك.出不出门都挣扎，空调数片在家，在床头去切个西瓜，像是惬意的度假。你眼里有朝霞，和碎花裙也敲打，有情有点多大。ايش الحاجات الروعة. واو يا ربي. اتس بوي اتس جيرل. ويا رب طبعا كل شيء، كل التصاميم هذه من شغل هدينا، حتى التوفيق ده يكون قبل المرة الثانية ان شاء الله. فمجهزين كل حاجة. اليوم بنعرف ولد ولا بنت، احنا بالاشهر الاخيرة من الحمل، ونقرر حاجة بس نعرف ولد ولا بنت، نحاول ننشر السعادة بأي طريقة. اي حاجة تسبب لنا السعادة، تنشر السعادة نحاول نعملها. ويلا وداخل النار شفاح جنة جامع قلبي قدامه حاير شو سواني، والله اسمع بغيابه بس داخل وربابه، يا ويلي ويلي يا مش حاسس انت مني والله احبها. 喊手一起唱，萌萌萌萌哒，给人生放个假，萌萌萌萌哒，要为自己鼓掌，萌萌萌萌哒，萌萌萌萌哒。 4 رشحوني بتكون بنت و6 ولد، فان شاء الله بنت، وانا رشحته بنت والله. بنت. 7 6 5 4 3 2 يما قلب الخلقنا الضحكة مالتها دما، من شفتها قلب. ايوه شافنا ضربه ولا وشافنا درسه. مبروك يا عفيف يا هديه. ولد لكن عارف ولد بس ولد بنت حلو كمان. بنت حلو. انت تحب ألينا لا؟ خلاص ما بنت بتحبها. بنت ابو البنات، بنت البنات، وفرحان جدا قسما بالله وسعيد والله العظيم. ما في فرق عندي، كان ولد ولا بنت اقسم بالله، وفرحان اني بنت من قلبي والله، ومتوقع اني بنت. كان كذا احساس. الحمد لله الحمد لله والله، وتوصل بالسلامه ان شاء الله. أهلا يا ماما، أهلا يا ماما، أنا ارتقى قلب ماما، أنا ارتقى قلب ماما. قلبي شافك قبل عيوني، أعصابي ما عادوا حملوني، بدي ضمك بدي ضمك، أخذ حلا أمك وشقتي من قلبي، كل لحظة رح ضمك تتربع حبي، أخذ حلا
والله مشاعر ملخبطة على الآخر والله. ما بين خوف عليها وخوف على الجنين، وما بين فرحة كذا إن شاء الله بتجيب لنا البيبي وبتقوم بالسلامة بعد العناء والتعب هذا كله. صراحة أنا مش معاكم بنوتة. يا ربي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أهلا يا ماما، أنا ارتقى قلب ماما. أهلا يا ماما، حمدا على السلامة. أهلا يا ماما، أهلا يا ماما. هذه اختك يا لين. يو مالك حلوة صح. الله حلوة. ايوه ما شاء الله. معي الآن بنتين والفارق بينهم 5 سنوات. الحمد لله. تتكلم حاجة قولي. ها؟ الحمد لله انتهى هذا اليوم هذا الشهر. الحمد لله على سلامة الدين وسلامة البيبي وكلهم بخير الحمد لله. بس خلاص صباح خير. الساعة 5. ما شاء الله ما شاء الله. أذن. الله أكبر الله أكبر. انت احلى شي يلا ريدك بس لي صدقي راح ابقى الوفي